السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حبيباتي الحلوين، ارواحوا تشوفوا جبت لكم واحد la recette تاع طاجين مشوي بليسكالوب، جا ما شاء الله، طريقه جديدة من طريقتي انايا جديدة. نتمنى ان شاء الله تتبعوا الفيديو حتى الاخير حبيباتي الحلوين، جا ما شاء الله وفي ساعة تكمليه، والبنه والديكور اللي تشوفي فيه ما نحكيلكش حبيباتي. الكوكوط نتاعي وفيها واحد تاع السكالوب، الزر تاع الدجاج voilà، وراني نداوي فيه بالبصله بطبيعة الحال، رحيتها في الروبو، ودركا نداوي فيه مع الزيت والتوابل حبيباتي الحلوة. نتمنى ان شاء الله اللي يدخل جديد عندي مرحبا به، واللي مالف يدخل عندي نقول لكم مرحبا بكم. désolée على التاخير نتاعي حبيباتي الحلوة. والبنات اللي بعثوا لي في الانستغرام ويقولوا لي وراكي، راني هنايا حبيبتي الحلوة، راني جبت لكم واحد la recette نتاع طاجين مشوي على طريقتي انايا، يجي ما شاء الله. voilà، درت شوية فلفل كحل بطبيعة الحال، درت شوية كزبر والملح بطبيعة الحال، درت الزيت ونخليه يتقلى bien bien، خليه يتقلى حبيبتي الحلوة باش يجيك ما شاء الله ويجيك بنين، وديريه في دقيقة في العشاء نتاعك حبيبتي الحلوة. voilà، ومن بعد عندي l'escalope نتاعي نرحيه في الروبو بطبيعة الحال، نرحيه. voilà نرحي حبيبتي. وبعد ما رحيته نجيب المعدنوس نتاعي، نجيب المعدنوس نقصو ونداويه. voilà حبيبتي الحلوة، نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، ماهوش طويل حبيبتي الحلوة. وطاجين الشوا هذا على طريقتي انايا جديدة، يعني يجي هايل ويجي ما شاء الله. voilà بعد نحطو في، بعد ما قصيت المعدنوس نتاعي حبيبتي الحلوة، نحط بطبيعة الحال المعدنوس في السكالوب نتاعي ونداويه كما راكي تشوفي معايا في الفيديو، راهي الصورة هي تهضر على روحها حبيبتي الحلوة. voilà un peu de sel، un peu de poivre حبيبتي الحلوة. بطبيعة الحال ما ديري لا عظمه لا حتى حاجة، انايا واش درت غير شوية زيت باش تلميه وتدخليه bien bien ما بين يديك. voilà voilà نحكمو bien هكا، ومن بعد ندير شوية زيت باش يتلم لي هذاك السكالوب، ما يعودش يتلاصق. ديري الزيت ما ديريش العظمة حبيبتي الحلوة، باش من بعد كي تشويه في المقله نتاعك راهو يتشوالك facilement حبيبتي. شوفي كيفاش تلم. voilà نتمنى اللي يدخل جديد يدير لي like و commentaire ويبارطاجي مع حبابة وصحابه باش تعموا الفائدة حبيباتي الحلوين. واللي يحب طاجين الجبن حبيباتي، désolée حبيباتي تاخرت عليك بزاف بزاف، درك نديرو لحبيباتي الحلوة. voilà من بعد نحكم حبيباتي، نحكم هو من الاحسن تخبزي هكا des rondelles. voilà ومن بعد توجدي المقله نتاعك اللي راكي راح تشويه بطبيعة الحال. voilà ومن بعد تجيبي المقله نتاعك هذه اللي راح نشوي فيها حبيبتي الحلوة، ونبدا نشوي. voilà انا درت un peu de beurre حبيبتي، وانتي لا بغيتي ما ديريش، درت شوية زبدة برك، j'ai mis un peu de beurre comme ça باش يجيني مليح. شوفي على الاخر كيف جاني حبيبتي الحلوة. قليت هذاك السكالوب هذاك قليته وشويت هذوك، وبطبيعة الحال قليت لهم شوية فلفل وزينت بشوية معدنوس وقارص. نتمنى ان شاء الله يعجبك الفيديو تاع اليوم، وفي فيديو اخر مع tous les jours une recette.